السلام عليكم. La vidéo تاع اليوم spéciale l'événement كبير اللي حيصرا في بلادنا. للي ما راهم سامعين ومازال ما فهموش ال sujet، راح نحكيو على ال vote وعلى النواب ديالنا. عقلي معاه يما طيار علي على العصافر زينهم سرار بطوير. البرلمان هذا كرهوه لنا ملي كنا صغار. هذاك الوقت كانت غير المحتمه، تدخل للدار ناوي تشوف الميكي تلقاهم يهضروا في الجلسات وحتى واحد ما راه فاهم واش راهم يقولوا، même اللي راه يهضر. في ايامات الحملة الانتخابية تلقى le taux تاع الكذب في اعلى niveau تاعو. الفايدة نردوها لكم جنة. نديرو فيلا لكل مواطن وبلا piscine، ساندويتش اول ما صباح وساندويتش عشية وباطل. في ايامات الحملة toujours كاين واحد le jeu périodique اللي نلعبوه كامل كبار وصغار، شغل كي نجو جايزين على الورق اللي معلقين في les plaques، ما على باليش كيفاه نرمو يدينا ونقطعوها. كرام تكون انت مترشح صح، كي تجي جايز ترمي يدك وتقطع تصويرتك. حاجة جديدة في البرلمان تاع الخطرة هما les sportifs، les chanteurs و les comédiens، يعني اللي خاطيهم السياسة و utilisaو tactique جديدة باش يدخلوا للبرلمان، يديروا carrière مليحة في كاش domaine ومن بعد كي يحبوهم الناس يديروا بهم طريق ويدخلوا للبرلمان. ما لا ما تحيروش اذا شفتوا واحد بدا ب les vidéos في الانترنت ودار بهم طريق باش يدخل للبرلمان. ما نعرف اذا تاع صح، mais يحيروني بزاف هذوك اللي يوريهم في l'ENTV نهار ال vote. ال vote يبدا على 8، هو على 6 تلقاه يلبس حوايج جدد، يدير ريحه ويروح يوقف قدام الباب تاع المسيد يدير la chaîne، ومن بعد يوريهم لنا كي يحلوا لهم البيبان ويصدموا ويجريو، معناها يفوطيو من قلبهم تاع الصح. ما نعرف اذا remarquيتوها، ما على باليش علاه، mais كي تجوز عليهم الكاميرا ف la chaîne تلقاهم كامل يرفدوا بطاقة تاع الناخب ولا la carte nationale فرحانين ويضحكوا. مجمع واحد حاب يدخل البرلمان يقول لك اني حاب ندخل للبرلمان باش نخدم البلاد. قال لك ال salaire تاع les députés راح يولي كيما تاع المعلمين. مانيش حاب ندخل للبرلمان. خرجت لبرا ودرت لكم des interviews partout en Algérie. واه نفوت، واه نفوت، bien sûr نفوت، هذا حق وواجب عليا وراني فرحان بزاف بال vote، وان شاء الله لو كان كل يوم نفوت نفوت صباح وعشية. والنواب تاعنا نقول لهم يعطيكم الصحة بالعقل على صحتكم. هذا الاخبار تاع l'ENTV. دوك نوري لكم اللي ما يجوزوش في الاخبار. اشو كاين هاد ال voter تمخلصك شي وقيله انا على ال vote انا على كلش، حق جمع لي ما في ال voter ولا سمح ولا طرق تحرموا في ال voter ديالنا ال pouvoir اساسا مرة هاي. السلام عليكم عمو. السلام وليدو، واش راك لاباس؟ الله يحمد رايك لاباس. راك مع الصياده؟ راك تشوف رانا مع المس. واش معناها المس؟ وانت كافي انت المس، n'importe quelle ساحيه في البحر نعيطوا لها المس، حنا ولاد البلاد. بصح ولاد البلاد يديروا نعناع في ودنهم. وبكري النعناع. دوكا اللوبيا. اوه bien sûr اللوبيا غالية. كاش ما كاين واقيلا؟ الله ما كان والو البحر. ال merlan تاع اخر الزمان يا، وكي تشوفوا من بعيد شغل صباط كلاسيك يا. معليش نسقسيك. تفضل تفضل. تفوطي؟ وين صوتي؟ راني يعني نخدم بال canne à pêche خو، مانيش نخدم بال fusil à harpon خو. راني لا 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 لا، تفوطي تفوطي. تفوطي تفوطي هذيك تاع الورقة وبريه هذيك. خسارة عليك يا تشوتش، خسارة عليك وليد البلاد هذا كاع تشونغاي تريكو البيري جاي تقول لي ويدا نفوطي، وليد سانطوجين واني نصيد فيك الثاني وجاي تقول لي ويدا نفوطي. خسارة عليك، راك حاب يديروا بيا تحريشه في الحومه ولا كيف؟ لا لا حاشا عمو، راك حاب يديروا بيا تحريشه في الحومه وليدو، خسارة عليك. لا لا تسمى رايك مهم وتقدر بالك تغير. يا ودي روح voter انت برك، انت مازالك نيه انت يا وليدو. قالي نقول راني نتمنى يجي النهار ونشوفوا البرلمانيين تاعنا يهضروا بلا ورقة، وعلاش لا لا يتضربوا ما بيناتهم كيما في بلدان واحد اخرين باش يخدموا les pôles تاعهم باش يقولوا نعم. ال conseil تاعي ليهم نقول لهم profitez مليح من العهده تاعكم، انا ماني نستنى منكم والو. وكيما يقول المثل ازها يفكرون في بلاد شلاضه. اذا عجبتك la vidéo partagيها مع صحابك، les vidéos القدم تاعي تلقاهم في la page تاعي انستينا. قبل ما نفارقكم حبيت ندير un petit coucou لبنادم اللي جاتو l'idée. باش يخدم l'autoroute تاع Alger والطرقان في النهار وغلقها على الغاش. Rendez-vous تاعنا ان شاء الله في فيديو واحد اخر وفي sujet واحد اخر اذا ما صرالي والو من هذاك الوقت. نبقى نقول لكم كالعادة غير حاجة واحدة برك، الله يفارقنا بلا ذنوب يا من عاش.